الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. الله ما شاء الله. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. الله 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 ما شاء الله. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. لا إله إلا الله. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا ما شاء الله ما شاء
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه. الله، ما شاء الله. أحسنتم يا أستاذ، بارك الله فيك. أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها. كذلك النشور. والله الذي أرسل الريح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها. أحسنتم ما شاء الله. كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد
شاء الله. الله أكبر. يا الله. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. لا إله إلا الله. والله خلقكم من تراب والله خلقكم ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا. ما شاء الله. أحسنت. وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه والله خلقكم من تراب خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب. إن ذلك على الله يسير. إن ذلك على الله يسير.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا
أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبه أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو
مسكينا ذا متربه ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحم أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشام عليهم نار موصد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى الله الله. أحسنتم ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى الله الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ولسوف يعطيك ربك فترضى الله الله أكبر ما شاء الله. أحسنتم بارك الله فيك. ألم يجدك يتيما فآوى
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا الله ما شاء الله ما شاء الله أحسنتم. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ألم نشرح لك صدرك وأما بنعمة ربك فحدث ألم نشرح لك صدرك وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا
أكبر. أحسنتم يا أستاذ، ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العلي